خلنا شوية لوع قلبك. يقول الحسين آخر يوم، اليوم كون تقول له يا ابو علي ليلة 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 يختم لنا السيد ويروح، ونريد احنا جالسين كنا نريد نبكي ونلوح، نريد اليوم ينادي معنا صاحب الزمان لأبكين عليك بدل الدموع دمايا، ولأندبنك صباحا ومساء. زينب تقول شفت الحسين بحد ما حد يمه، باو عافية شلون استماع هذا يا الله، ما حد يمه، والحسين ينظر يمين شمال علي الأكبر، قاسم، أبو فاضل، أنصار، أولاد زينب، أولاد الحسن كذا. ها حبيبي، يقولوا صاحت الرباب زينب ما تاخذين عبد الله؟ وين ما تاخذين عبد الله الحسين؟ عبد الله 3 ايام ما شارب الماي وليد يا ناس، 6 اشهر. يما دليل 6 اشهر يا عبد الله دليل 6 اشهر، وهذا الطفل صغير ياخذ من ثدي امه معذرة. قالت اخذي للحسين، اخذته. قالت لابو علي هذا الطفل يبكي بالمخيم، وهذا الطفل يلوع من شدة العطش. اخذ الحسين، اخذ الحسين الى من؟ إلى من؟ إلى معسكر الأعداء. تقرب نادى عليهم يا هؤلاء قد قتلت الكبار، قتلت أولادي، أخوتي، أصحابي، إن كان ذنب الكبار فما ذنب الصغار. يقول وإذا بالقوم قد تفرق إلى قسمين، منهم من قال اسقوه، ومنهم من قال لا تبقوا لأهل هذا البيت باقية. يقول وإذا بمن؟ وإذا بعمر بن سعد صاح ويحكم اصمتوا سكتوا، حرملة بلي اقطع نزاع القوم. يا بابا شنو اقطع نزاع القوم؟ راح يجيب ماي يشرب، انا اعطش تعبان اشرب. لا، قال اذبح كتلة. يقول الحسين باوع طف باوع، كاظ الحسين بيده الطفل هذا الصغير، والحسين هو لازمه. واذا بمن بهذا الطفل يباوع على ابوه كان اخر وداع ليلة الفراق، يوم الفراق هذا، يباوع على ابي الحسين نور على نور. واذا بحرمله يرفع القوس مالته يريد ينيشن، وين يضربه؟ طفل صغير ضايع بين ايدين ابوه. واذا بالرياح تاتي حوائجه، ارفع عنه، رفع عنه هذا البوش كذا. واذا بالباع باع نحره حلو، طفل صغير ترف جميل. واذا بمن؟ واذا بالملعون يقول نظرت اليه والله كانه البدر يتلألأ قمر. يقول انا صوبت عليه رميته، من رميته جاء السهم ضربه قتله ذبحه من الوريد كلش. يقول على الطفل من حرارة السام ومن شدة العطش قطع القماط ومسك الحسين بل اعتنق من رقبته، مسك الحسين من رقبته ابو علي هذا الطفل. يقول الحسين يباوع يقول انا لله وانا اليه راجعون. ها رفرف رفرف هذا الطفل شلون الطير، اويلي اخذ بالدم ماله ما تقبل منا يا الله. والشاعر يقول مثل الطير رفرف بيد الحسين وشبق نحر الابو باثنين اليدين وقلب حسين والله انجسم نصه. سمو هلا هلا نصين نصين، ولا قلبي قلب انجسم لوليدي. ومن بيت الرباب انطفى المصباح. ها سمعوا بعد، يقول واذا بينا بالحسين يرجع. زينب صاحت ها طفل يا ناس، طفل يجيبونه صغير عبالهم ساقينه، جابوه مذبوح. الحسين ايش حاط هنا يمشي بيه. الله يا ابو علي، يا سولف نسولف لك اياها والله حيرة. جابها قالت زينب بشر، قال زينب انا لله وانا اليه راجعون، قد قتل الرضيع، ذبحوه من الوريد الى الوريد. قالت افا ابو علي، على كيفك على كيفك ويا قلب الرباب، ترى ما تتحمل هاي المرة، على كيفك. اجت الرباب، ها زينب بشريني شنو الصاير؟ قالت لها اعظم الله لكم الاجر. شنو؟ قتل من قتل عبد الله. قالت وليدي ايه؟ قالت يماي يماي يما فزيت يما وما لقيتك، يما الزبد الزمت ثوب يا يما ودورتك. اعيد لك اياها، يما فزيت يما وما لقيتك، الزم ثوبي ثوبي يا يما ودورتك، ترى ما حسبت وصلت منيتك عبد الله الولد يما. قالت يما ما حسبت وتروح مني، كل يوم اصيح يا ابني يا الجنت ناغي لك بحضني، احا احا يا المذبوح يا ابن الولد. ايه قالت يما يما الطفل لو لله تهز المهد للولد وتقول دلله يا الولد يما دلله. قالت انا امك يا يما وحلوليت، سحرت الليل سحرت الليل وياك يما وتعبيت واسفة من ذبح يا يما يا ريت الولد يما. الله. وبعد وجابوه ومددوه، واذا بالحسين بقى هالزحاير، بقى حائر الحسين. لكن ما راح اقرا لك هسه، راح الوعك بالكلام واجيك تدريج شلون الحسين نادى يلا تعالوا، بعد كلها راحت وين؟ بعد ما ظل عندي توجع بالقلب ساعات الافراق، وعز الناس راحوا فارقينا، يا دار حنا ويانا حنا جنهم مشوا بعدوا عنا، يا دار حنا ويانا الاحباب كلهم صفوا والحدر لي تراب. آه آه راحوا اخوتي آه آه راحوا صحبتي. بحث واحد بس العليل 17 سنة ما يقدر يسوي كل شيء، عليل مريض. قالها زينب تعالوا، سمعوا يا ناس، تعالوا اهتموا، اريد اودعكم. قعدت الاطفال كلها سلمت كذا، زينب صابري بس احرق قلبك، وقلتها في مجالس لكم قلتها، بس شويه شويه اجي وياك اريد اقرش الها. قعدوهم زينب تقول اتعلق برقيه كلش الحسين، هاي اللي تقول جيب السجاد تقد اقعد وصلي، خافا علي زعلان قل لي. ترى انا تيتمت من دون حلي، اثاري لو يا ناس خيمة يفيع على اولاده وحريمه. يا والدي والله هضيمه، الابو يا ابوي بوياي. هيك اذكرك بالله يا هو عزيز عنده، هيك قبل ما اجي للحسين بعد اذكرك من تقعد يم الابو شو تقول له؟ تقول له بوياي بوياي، اشم بثياب ابوي وقلبي ملجوم، ترى فيا ريحته ظلت بالهدوم. بويا ما يدري بغياب الحيل مهدوم. يا خلصوا علي الله لحد وين يا ابويا. وقعدت يم الحسين زينب تقول اباويع واشوف رقية قاعدة بحضن الحسين، والحسين يلعب بيه يبوسها منا ومنا، عمت عيني ها عزيزتي. يقول الله اكبر، وإذا بالحسين ينظر إلى من؟ ينظر إلى زينب، تباوع على رقية، قالها رقية امشي عن يميني، مشت، امشي عن شمالي، مشت. قال لها رقية حبيبتي ها بابا تعبتي؟ قالت بابا ما تعب، شو تقول لي خادمة لك؟ صاحت زينب تعبتها، قال لا يا زينب اتركيها، كلما انظر إليها أتذكر أمي فاطمة الزهراء، خلينا اشبع من رقية. لكن رقية حيركم، اسولف لك بعدني والله لو اريد اليوم احكيهن كلهن مالاتي، اليوم اخذ منها واجيب منها، اريد بس اسولف، خلوني اليوم، خلوني فدوه وسامحوني. رقية قبل ما يموت الحسين، بل من مات الحسين بعد راح اموت لك هسه ابو علي انه برجع لك اعيد القصه. شايفين رقية من راح ابوها وقعدت يم الابو باوع، قالت بويا عاين بويا عين الشمر طقاحه، وعاين بويا رجل الجمر جواحه، وترجيت من ذاني بويا سلموها، ودي الناعمة بحبال شدوها. شلون هاي تقبلونها بناتكم؟ منو بالتيمة؟ منو بالتيمة؟ خلي باوع عليها. يما يا يما يا يما. وزينب قالت لها قومي رقية خلنا نروح، قالت لا والله ارد احاكي ابوي. شو تقول لي له؟ اقول له ما صدق عزيزي يسمع بجاي، قبل منا بجبوي يدمع وياي. بويا مش عطشان ابونا وما شرب ماي، اي الابو يا ابويا. وراحت. يلا رقية بقى الحسين يباوع يمين شمال. هسه شويه رجعت للحسين بعد مقتل. اليوم هيك انا وعدتك ما اسولف غير هيك اليوم، بس اريد بس دمعه. ايه يا ناس قلتها والله عيتها، انسى وعيد يا ناس. انا ما ادري من احكي كل جسمي يحكي وياي، ما اعرف ليش طبيعتي. اكو ناس ما تحب طبيعتي، بس مو بيدي، سمعوني. واحد شلون رجل آلي، ما اعرف اسيطر على نفسي بالمنبر، كل جسمي يتحرك، احكي سريع، انا ما ادري شلوني. فدوة سامحوني، تحملتوني. سمعوا الليلة عليك ابو فاضل، اذا انت بغربة شو يصير بيك؟ بغربة وتحتاج اهلك شو يصير؟ قول. تتحير، تبكي. راحوا للغربة شافوا وظلوا السفر قليل رجعوا شردوا. ليش؟ يقول لك ليش شوف الجمال موجود بالدول، كذب، ماكو مثل اهلك، عينك على مالك دوا اهلك ثم اهلك. الحسين يباوع على اهله كلهم مجزرين وما حد بس نسوان، وتقودهم مرة زينب عمرها 56 سنة، مرة تعبانة، هاي اللي قالت بقيت محيرة وصفك بليدي لا عباس يبراني والحسين. شنو؟ ايه شجعني انت من تمشي. يقول الحسين حرق قلبه، صاح نداء: من الذي يقدم لي جوادي وانا ابن رسول الله؟ هذا الحسين العباد كان هو علي الاكبر والقاسم. هسه الحسين يصيح، عم يصيحوا لبيك يا حسين. ايه صيح لبيك، اليوم صاحب الزمان يبكي، صيح لبيك يا حسين. من الذي يقدم لي جوادي وأنا ابن رسول الله؟ من اللي يقدم لي جوادي وأنا ابن الزهراء؟ وإذا بزينب قالت أنا. وجابت الجواب. تخيل، وقالت: أي أخت أو أي أخت تقدم جواد المنية إلى أخيها الحسين؟ لزمت له صعد الحسين وجاي يتحرك حتى يقاتل ويقتل في سبيل الله. نادت: أبو علي، اسمع، انزل من على جوادك. ترجع ها زينب. قالت: ابو علي، بعد اخر وداع، واخت وتطلب من اخوها وعندي وصيه. ها شباب، شو تريدين؟ قالت: ابو علي، اكشف لي عن نحرك واكشف لي عن صدرك. يقول الحسين كشف عن نحره وعن صدره، شمت نحره وقبلت صدره. قالت له: هسه توكل. لما سم؟ قالت: أماه فاطمة قد استرجعت الوديعة، القتيل عليه سويته، يلا ابو علي توكل. شنو الصاير زينب؟ فدوة، ترى انا قلبي متلوع، لا تلوعيني، قل لي. قالت له: ابو علي، اما نحرك فانك تذبح من الوريد الى الوريد، واما صدرك فانه موضع لحوافر الخيل. ايه، هيك يصير بيك ابو علي، ايه، هيك راح يكون بيك. الله يحفظ ذاك الشاعر، هيك يوصف لنا ابيات، يقول: على طلعت من الخيم اركض يا خويا ومن خطف لوني، وصيح ودمعتي تجري، وين حسين دلوني، عقب خدري يا ابو سكينه مشيت وزلم شافوني. اجيتك ابو علي، اجيتك والدمع بالعين، وينك يا عزيز حسين؟ يا خويا قل لي مرمي وين، وبيا كتر يا خويا. قالت: لقيت على الترب مقلوب. بعد ما اكملها، ما اكملها، راح اكملها، اقولها شو وقت اقولها لاصحاب الغيره، لاصحاب الحميه. جاي للحسين، عنده حاجه، عنده مريض. ايه، قالت: وطلع ابو علي يقاتل قتال الابطال، واذا بالحسين عطش، واذا بالحسين جوع، واذا بالحسين يباوع على أطفال أهل بيته ملوعين. كل ما يهجم الحسين يهجمون على الخيام حتى يحرقون قلب الحسين. يجي الحسين يفرقهم من الخيام ثم يرجع للقتال. عمر بن سعد صاح: ويحكم، لا تتركوه، أحيطوه. شلون أحيطوه؟ واحد، أربعة فرق، منهم من يطعن الحسين بالسيف او يضرب الحسين بالسيف، منهم من يطعن الحسين بالرمح، منهم من يرمي على الحسين بالنبال، ومنهم من يرمي على الحسين بالحجارة. الحسين رجع لي وراه، أثخنت جراحاته. يا ناس، عليك العباس باوع، وإذا بالحسين الدم ينزف من جسده، وإذا بالحسين أخذ كمح مسح الدم من عينه ومن وجهه، وإذا بالملعون رفع حجر محتودب رمى الحسين، جاء الحجر بجبهة الحسين بن علي، خسفت جبهة الحسين، سقط الحسين على الأرض. جاء الثاني بشنو؟ برمح، وإذا بخاصرة الحسين تزرف، زرف خاصرة الحسين، وقع على الأرض الحسين، الحسين وقع على الأرض. نام وحر الشمس غير رسومه، ابو علي عريان يا ناس، والله عريان، عريان ومسلبه هدومه. يقول: جيت لقيت الحسين اخر همزات، اخر انفاسه. شو يقول؟ زينب، وحق جدي رسول الله اني عطشان، عطشان. ابو علي. قالت: جيت، جيت اخي ادور عليه، اوي لقيت الويلي متوسد ايدي بويا، ولقيت 1900 جرح بيه خويا، يا جرح الألم ده يا عداوي. يقول حزينب. قلبي عينك عليه. إيه يقول اجوني، خلنا نختم بعد. اجوني يركضون، ضربوني وخروني من جسد الحسين. هاي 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 توجع قلبك. واذا بالملعون نادى: من الذي يريح الحسين ويقطع راسه؟ واذا بالشمر قال: انا اله، انا انا انا. يقول اجا الشمر وين؟ افتر حول الحسين وجلس على صدر الحسين. عليك الحسين، الصور جسد رسول الله، جلس على صدر الحسين. وهو جالس نظر اليه الحسين اخر الانفاس، قال له: انت اللي جالس على صدري، تعرف هذا يا صدر اللي جلس عليه؟ هذا رسول الله اللي جلس عليه، هذا قبل رسول الله، هذا قبلة الزهرة. انت شنو تريد؟ قال له: اليوم اريد ان اقطع رأسك. قال: الا تريد ان تنال شفاعة جدي رسول الله؟ قال: لا، اريد دونق من دوانيق عمر بن سعد افضل من شفاعة جدك. ايه، نظر اليه الحسين والقصة معروفة، قال: انت قال عنك رسول الله جسد جسد الحمار او الكلب ووجه وجه الخنزير يقتلك، انت ابن الزنا، ابن كذا كذا، منك الله ما راح يرضى عليك، ما راح تتوفق، انت من تقتلني راح تقتل، ما راح تستفاد. قال: ولو اجركم الله. اخذ الحسين ضربه، رفس بقدمه حتى قلب الحسين على ظهره، ضرب الحسين 12 ضربة حتى قطع رأسه، انفصل رأس الحسين عن جسده. رحم الله من نادى وحسينا. يلا نادي: ومظلومة ومذبوح. اجت زينب تركض، شافت الحسين، صحت: دريض يا شمر. الله، شوف هذا الوليد شلون يبكي. دريض يا شمر، خلينا عدلنا. هلا دريض يا شمر، خلينا عدلنا، ترى مقلوب على وجهه ويجذب الونه. ابو علي، ترى الصواب بجسمه حيل حيل، يا ذنه يا ذنه. قالت: تريض، لا تجر حسين من راسه، ترى ما شفته طريحه ويجر بانفاسه. يا ناس، الليلة كون نلطم على وجوهنا، وحق علي انا وياك الليلة كون هيج نلطم على وجوهنا. صحت: تريض، لا تجر حسين من راسه، ما شفت طريح ويجر بنفاسه، على عنادي تثنى والصدر داس. ابو علي يا ابوي. على عنادي تثنى والصدر داسه. بعد قالت: ميل السيف. عليك الله اسمع هذا البيت. صاحت: ميل السيف، ميل السيف عنه ولا تحز نحره، ما شفت المثلث طلع من ظهره. آي، حزيت النحار وعيوني تنظره. لكن بعد نادوا نداء، شنو هذا النداء؟ نادوا: من الذي يقتل الحسين؟ ثم نادوا: من الذي يسحق جسد الحسين؟ اجت الخيول تركض على جسد الحسين العشرة، جاءت الخيول الأعوجية ومع الخيل تدوس على صدر الحسين. زينب قالت: اجن 10. وامام العين داسنا، واشوف الخيل فوق القاع نثرنا، تغير حيل ابو السجاد ما جنه، تغير حيل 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 ابو السجاد ما جنه. ايه وقعدنا ورحت يم الحسين. يلا بيت الدعاء، انا وياك نقولها سويه. يقول رحنا يم الحسين سلمنا عليه، ومن شفت الحسين طايح اخي، يقول جمعت الاطفال والعيال، ونادى واحد من اللي يحرق خيام الحسين. يقول كلهم هجموا على الخيام، ركضوا على رقية ضربوها وسلبوا تراجيها، وركضوا على سكينة ضربوها بعينها، وراحوا على الرباب ضربوها ودفعوها، وباقوا سرقوا معذرة، سرقوا الأشياء اللي موجودة وحرقوا الخيام. يقول أحد الرواة لقيت مرية واقفة بباب الخيمة محتارة، هيك تباوع يمين وتباوع شمال. يقول وظليت أنا باوع شو جاي تسوي هاي المرة، النسوان كلها هربت، ليش ما راحوا ليش ما راحت؟ يقول وإذا بيمن، وإذا يقول أنا تقربت هذا الراوي، قلت لها أمة الله أنت ايش عندك واقفة؟ تروحي ويا الأطفال رقضي. يقول صفقت بديها وبكت، قالت أوف ما تدري بمصيبتنا، ايش خير ايش قولي؟ قالت عندنا عليل بالخيمة لا يستطيع الهروب، عندنا واحد زلمة قاعد هنا. قالت تفترن خوات حسين من خيمة لعد خيمة، ينخن وين راحوا وين ما مش بالعرب شيمة، كل خيمة تشب بنار، ردن رقضن الهيمة، والسجاد جو سحبوه ودمعة على الوجه سال. قالت وحرقوا الخيم ورقضت الأطفال، وإجوا الزينب يحرقون قلب زينب. شنو قالت له يلا يا أبو علي في مال الله، ها يلا يا أبو علي راح نروح. قالت خوياي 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 خوياي، لو اني المصايب حيل يا ابن امي. ابيات الدعاء انزل اقبل ايدك والله. لو اني المصايب حيل يا ابن امي، لو اني اون والحجر ظل يون، لو اني قالت ميتة بقبر مدفونة، لو اني ولا اشوف الشمر يامر علي نادي وزينب وزينب يلا وزينب. ارفع ايدك اذا عندك حاجة، ليش ما ترفع ايدك فدوة؟ وزينب وزينب يا الله. ارفع ايدك بصوت اللهم.